لو بتحبني اهرب. يا قاموسة، باقي اللي بيني وبين التاريخ. بالحلقة القادمة. مساعدوا بريطانيا العظمى. بعد أن استطاع موسى الهروب. مش عملهم إلا لما أشوف الدم في عيونهم بيركع الدخيل فيهم. شنو راح يسوي شداد بثأر أخيه موسى؟ الليلة 9 بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا.